عايزه كده. انت كلامك عجبني على فكره. ماليش دعوه. احنا مشاكل جاية يا عم ربنا ياخد الاخوان كلهم خلاص بس اللي اذانا يمشي. ايه المشكله في كده؟ الناس دي عايزه ايه مننا تاني؟ انا عايز افهم حضرتك. بنادعي بنته متجوزه واحد يهودي وحامدين بنت حراميه وانا مسؤول عن اللي انا بقوله. باع العراق وخلى صدام حسين المصري تبع الساعه 6 الصبح. البنات نصب عليهم وقال لهم في حاجات مش عارف ايه ومفيش ومجوز ولاده في امريكا. خد يا باشا خد يا باشا. مش هنحضر على المنيله ليه؟ انا زعلان. احنا الناس كلها جايه تقول خلاص. مش كلهم لا كلهم كلنا يا صاحبي. انت عايز ايه؟ انا مش عايز الناس تتخانق مع بعض. ما حدش بيتخانق مع بعض. تعالى. ما حدش بيتخانق على بعض. عايز ايه؟ انت عايز ايه؟ اسكت المرشد. 1000 مرة. مين اللي بعتك؟ انا بسألك مين اللي بعتك؟ لا استنى هو عايز